الحمد لله الذي أنزل القرآن بلسان عربي مبين وجعل اللغة العربية لغة الفصاحة والبيان واصطفاها لتكون ضياءً لرسالته الخالدة. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من نطق بها وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأساتذة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقي اليوم لنحتفل بمناسبة عظيمة على قلوبنا، وهي اليوم العالمي للغة العربية الذي يصادف 18 من ديسمبر من كل عام، وهو اليوم الذي أدرجت فيه اللغة العربية كلغة رسمية في الأمم المتحدة عاما 1973 للميلاد، تأكيدا لمكانتها وأهميتها بين لغات العالم. أيها الحضور الكرام، اللغة العربية لغة عريقة ضاربة بجذورها في أعماق التاريخ، وهي واحدة من أقدم اللغات السامية، نشئت في شبه الجزيرة العربية، وكانت لغة العرب في الجاهلية لغة الأدب والشعر والخطابة، وقد تميزت العربية بفصاحتها وبلاغتها، مما جعلها وسيلة فعالة لنقل المعاني والمشاعر بأبلغ أسلوب. وعندما جاء الإسلام أكرم الله العربية بأن جعلها لغة القرآن الكريم، فجعلها لغة الدين والعلم والتشريع، وأضفى عليها قدسية ومكانة خاصة. ومنذ ذلك الحين أصبحت العربية لغة الأمة الإسلامية، يجتمع المسلمون عليها في عباداتهم وتلاوتهم للقرآن الكريم. أيها الأحبة، لقد اختار الله تعالى اللغة العربية لتنزل بها أعظم كتاب وهو القرآن الكريم، وجعلها وسيلة لفهم الدين وأحكامه. قال الله تعالى: وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. اللغة العربية ليست مجرد وسيلة للتواصل، بل هي مفتاح لفهم الشريعة الإسلامية، وهي الوعاء الذي حفظ السنة النبوي وأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، ومن خلالها استطاع العلماء تفسير آيات القرآن الكريم واستنباط الأحكام الشرعية الإسلامية. في عصور الإسلام الذهبية كانت العربية لغة العلم والمعرفة، فقد كتبت بها أعظم المؤلفات في الفقه والتفسير والحديث، إضافة إلى علوم الطب والفلك والرياضيات والكيمياء. كانت الحضارة الإسلامية منارة علم للعالم. كان للغة العربية الدور الأساسي في نقل هذه العلوم إلى الحضارات الأخرى. العربية هي لغة العبادة للمسلمين، فلا تقبل الصلاة إلا بقراء الفاتحة وآيات القرآن باللغة العربية، وهي اللغة التي وحدت الشعوب على اختلاف عراقهم ولغاتهم. كما أن العربية هي لغة الدعوة، وهي التي نقلت رسالة الإسلام إلى مختلف بقاع الأرض. فقد اختار الله هذه اللغة لأنها تميزت بالدقة والبلاغة التي تعبر عن مقاصد الدين بوضوح وقوة. أيها الإخوة، إن الاحتفاء باللغة العربية ليس مجرد مناسبة نحتفل بها، بل هو تذكير بمسؤوليتنا تجاهها. واجبنا أن نحافظ على لغتنا، وأن نعلم أبناءنا حبها، وأن نشجع استخدامها في حياتنا اليومية. علينا أن ندرك أن اللغة العربية ليست مجرد أداة للتواصل، بل هي هوية أمة ومصدر فخر لكل مسلم. والحفاظ على اللغة هو حفاظ على الدين والثقافة والحضارة. أسأل الله تعالى أن يعيننا على خدمة هذه اللغة المباركة، وأن يجعلنا من الحافظين والمساهمين في نشرها وتعزيز مكانتها في العالم. بارك الله فيكم وجعلنا وإياكم من العالمين.
लिनुसरतिल इस्लामी व रिफ़अतिल अरबिय्या। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।